ادعي لي يا ماما، ادعي لي. الله يرضى عليكي ويوفقك. ديري بالك على حالك وعلى جوزك يا ماما. حاضر يا ماما، حاضر. مين رح ياخذها يا بنات؟ عمتي فريزة يا ماما. إن شاء الله ألف مبروك وجوازة الدهر يا بنت قلبي. بخاطرك يا ماما. الله معك يا روحي. يا ماما افتكار. نعم يا ماما. يا ماما خدي هذا المصحف حطيه بأوضتك، الله بيحميك انت وجوزك يا ماما. يلا اختي. الله معك يا روحي، الله معك يا بنت قلبي.